السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم غوسيت جديده، لا غوسيت تاع لي بروكيز. سي كوا لي بروكيز؟ سي اون غوسيت فيها دو غوسيت en même temps، يعني deux en un. هي لا غوسيت تاع لي بروني avec لي غوسيت تاع لي كوكيز. نخليكم تشوفوا معايا المقادير. باش نخدموا هاد لي بروكيز ديالنا، لا بروميير غوسيت نبداو بلا غوسيت تاع لي بروني. نحكم ان سالادي، نحط فيه 120 غرام ديال الشوكولا نوار، نزيد عليه 80 غرام شوكولا ولي، نزيد عليه 120 غرام ديال الزبده ولا ديال المارغرين. دوك انايا هدايا نروح نحطو دون ان بان ماري ولا او ميكرووند، في حمام مائي ولا سخان كهربائي. مور ما يذوب لنا نعاود نولي لكم. خليت الشوكولا تسخن لي داخل الميكرووند. دوكا انايا نخدم الخليط التالي. نحكم 3 حبات بيض هكذا، نزيد عليهم السكر avec un fouet، نخلطهم مليح هكذا. بالعقل هكذا قسم يذوب لنا هذاك السكر هكذا. نجيب هذاك الشوكولا افيك لو بور فوندو، راكم تشوفوا كيفاش ولي عليه نحكم هذاك البيض ونزيدو غير بالعقل هكذا ونخلط. نحاول ما كنتش تشوفوا هكذا. خالي هكذا كلشي يتخلط لي. دوك نزيد لها 40 غرام ديال الفرينه، ما عندهاش بزاف فرينه هكذا. نبداو غير بالعقل ونخلط كلشي. هاد لو gâteau c'est 2 en 1. On a 2 recettes نخدمو بها ان gâteau واحد هكذا. خليها على جنب. دوكا واش نزيدلو؟ نحكم ان ساشي دو كونجيلاسيون، نحكم 100 غرام ديال الجوز لي نوا ولا الكركاع هكذا. نجيب ان بول كاس نديرلو غير هكذا، نكسرو برك، لازم يقعد لي دي مورسو. Le brownie, il aime bien le goût ديال les noix. نحكمو ونفرغو لداخل هكذا. دوكا نزيد 6 حبات اوريو وندير نفس الشيء. اللي ما عندوش اوريو يكتفي بالجوز هكذا.
نحب لو غو تاع اوريو داخل البروني. كيف نكسرو غير بشويه هكذا ونحطو داخل. ونجي نخلط كاع لو ميلونج ديالي هكذا كي تاكلوه يجو عندكم دي مورسو ديال اوريو ديال الجوز. نروح نجيب لو بلاطو ديالي اللي نخدم به ونعاود نولي لكم. جبت البلاطو ديالي يكون عنده القطر ديالو بين 25 حتى 30 سنتيمتر. دهنتو بالزيت، نزيد نرشو شويه فرينه هكذا باش ما يلصقليش لو غاتو ديالي. اللي يحب يدير له بابي كويسون يدير له بابي كويسون هكذا. كاع لي كوت. دوك نجيب هذاك لو غاتو ديالي ونفرغو. هكذا نسقمو يكون عنده لا hauteur de 1 cm environ maximum 1,5. نحطو داخل الكونجيلاتور ديالي باش يجمد لي شويه. نعاود نولي لكم avec le reste de la recette. حطيت هذاك لو بروني داخل الكونجيلاتور باش يبرد لنا. دوكا نوجد لا بات ديال لي كوكيز ديالنا. علاش نسحق 180 غرام ديال لا فارين، نسحق 100 غرام ديال لو سكر كاسوناد ولا لو سكر رو، نسحق 120 غرام ديال لو بور، مغرف لوفر شيميك، مغرف بيكربونات اي مغرف سكر فاني، ونسحق نص حبه بيض. نجيب الروبو ديالنا. نورمالمون كل واحد فينا عندنا روبو كيما هذا، اللي ما عندوش يقدر يخدم بيديه هكذا غير باش تسهل لي المهمه. نجيب هكذا نزيد لو سكر كاسوناد، نزيد لو بور ديالي ولا الزبده ولا المارغرين اللي عندكم. باش نوزعها على لي كوتي. لا لوفر شيميك، المغرف تاع قهوه، لا بيكربونات دو صوديوم، مغرف ديال القهوه، ولو سكر فاني، ونخلط كلشي ونحل عليه. شوفوا لا تكستور ديالو كيفاش ولات. هذيك الزبده كاع دخلت بهذيك الفرينه. نعاود نرجعها، نجيب الحبه بيض ديالي نضربها هكذا، وندو غير نص حبه بيض كو لا ماتشي. ونجي نحط لها غير النص الحبه ديال البيض ديالنا، ونعاود مور ما عجنت لي لاباط ديالي ودخلت لي كلش، نجيب ان سالادي ونحي هكذا، ونحي لاباط ديالي
شوفوا لاباط ديالنا ولات لي هكذا. دوك نجيب نزيد نخلط لها قيس 70 غرام ديال لي بيبي دو شوكولا. اللي ما عندوش لي بيبي دو شوكولا هنا يقدر يزيد لها غير لي شوكولا اون بوتي مورسو، ماشي غابي ماشي مرحيه، سي جوست اون بوتي مورسو هكذا. وتتخلط لي كيما راكم تشوفوا. هذاك لو بروني يكون جمد لي شويه داخل الكونجيلاتور، ونجيبو ونشوفو كيفاش نقدروا نزيدو نكملوا الخدمه ديالنا. وليت ليكم افيك لي دو روسيت لي كو جي بريباري تاع لي كوكيز و تاع لي بروني. دوكا خرجت هادوك لي بروني من الكونجيلاتور. علاش حطيتهم في الكونجيلاتور؟ باش ييبس لي، وكي نزيد فوقو هاد لي كوكيز نقدر نخدم فوقو، نحكم la pâte des cookies et je vais faire ça هكذا، ونحطهم هكذا مام نعبز عليه. هذاك التحتاني راهو يابس. نزيد لو دوزيام هكذا. C'est un gâteau qu'on peut le faire pour les anniversaires. إلا كانت عندكم عراضة، إلا كانوا عندكم les invités. C'est un très bon gâteau. ما تندموش عليه إلا سيتوه. surtout دراري صغار يحبوا هاد لو جور تاع لي غاتو تاع لي كوكيز. دونك ما عليكم غير تسيوه هكذا. نجيب شويه ونفتحها هكذا. هذا هو لو بروكيز. لو بروكيز كيما قلت لكم c'est un mélange de deux recettes, cookies et brownie. حتى نكمل نغطي كاع لاباط ديالي هكذا. حطيت كاع لاباط كوكيز ديالنا فوق لاباط ابروني. دوك نجيب pour la décoration j'utilise toujours les pépites de chocolat. C'est pour les enfants, c'est bien aussi de mettre les Smarties. نحطو داخل الفور déjà préchauffé à 180 degrés ou à 200 degrés. دوك نحطوه في فرن سخون بين 180 حتى 200 درجة مدة 30 دقيقة 30 minutes à peu près maximum 35 minutes. ونعاود نولي لكم مع لو dernier résultat. كيما راكم تشوفوا لحقنا لافان ديال لا غوسيت ديالنا. لو ريزولتا هذا هو avec لو غاتو بروني من التحت والكوكيز من الفوق. عطانا ان غاتو اللي سموه لي بروكيز. طيبوه لولادكم سي سور حيعجبهم بوغ ان انيفرسير للضياف يشهي ويفرح. ما تندموش الى سيتوه. اللي سياه يخلي لي ان كومونتير، اللي عجبو يدير لي ان لايك، واللي ما راهوش ابوني يابوني. بقاو على خير.